السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أجي تعلم بالدارجة. في هذا الفيديو غنشوفو الجمل الأكثر استخداما باللغة الفرنسية، والموضوع غيكون سو بريزونتي أو لا كيفاش تقدم راسك. هذا الفيديو للناس المبتدئين في اللغة الفرنسية وحتى للمستوى ديالهم متوسط أو مزيان. مرحبا بكم في الفيديو. غنشوفوا الأسئلة الشائعة والأكثر تداولا اللي ممكن يتطرحوا علينا أو لا ممكن إحنا نطرحوهم إلا بغينا نتعرفوا على شي شخص أو لا بغيت تعرف علينا، وكذلك الأجوبة على هذه الأسئلة. ولكن خصنا نردوا البال لواحد النقطة مهمة، واش كنهضروا غير مع شخص مقرب، صديق مثلا أو لا شي شخص من العائلة واللي كيتسمى بموقف غير رسمي، سيتواسيون انفورميل، أو لا العكس، كنكونوا مثلا كنهضروا مع شي شخص كنحترموه او لا في مقابله عمل مثلا، يعني في موقف رسمي سيتواسيون فورمال. نبداو على بركه الله مع لا سيتواسيون انفورمال. اول سؤال كنطرحو الا ما كناش عارفين الاسم ديال الشخص، كنقولوا ليه tu t'appelles comment، tu t'appelles comment، أو لا سي كوا طون برينو، سي كوا طون برينو، يعني شنو الاسم ديالك أو لا شنو سميتك. إلا بغينا نجاوبو على هاد السؤال كنقولو جو مابيل، أو كنزيدو السمية ديالنا، مثلا غندير سارة، جو مابيل سارة، جو سوي سارة، موا سي سارة، أو لا مون برينو إي سارة. هادو بربعة كيعنيو سميتي سارة. وإلا بغينا نسولو على السن ديال الشخص كنقولو ليه tu as quel âge، tu as quel âge، أولا quel est ton âge، quel est ton âge، يعني شحال السن ديالك أولا شحال في عمرك. وكجواب كنقولو je suis âgé de، وكنزيدو السن ديالنا، مثلا je suis âgé de 26 ans، أولا j'ai 26 ans، يعني في عمري 26 سنة. ولا كنقدروا ايضا نقولوا جو سوي ني ان 1994 مثلا، يعني تزاديت عام 1994. الا بغينا نسولو على الجنسيه ديال الشخص اولا شي اجنبي بغى يسولك على الجنسيه ديالك، غادي يقول لك كيلي تا ناسيوناليتي، كيلي تا ناسيوناليتي، اولا جوي دو كيل ناسيوناليتي، tu es de quelle nationalité، هي شنو هي الجنسيه ديالك. كجواب كنقولو je suis de nationalité marocaine، اولا je suis d'origine marocaine، اولا باختصار je suis marocain، الا كان ولد، الا كانت بنت je suis marocaine، يعني انا مغربي اولا مغربيه الجنسيه. اما الا بغينا نسولو على المكان او المدينه ديال السكن كنقولو où habites-tu، où habites-tu، ou bien dans quelle ville habites-tu، dans quelle ville habites-tu، يعني فين كتسكن اولا اين مدينه كتسكن. وفي الجواب كنقولو j'habite à، وكنزيدو المدينه ديالنا، مثلا j'habite à Rabat، j'habite à Rabat، يعني انا ساكن مدينة الرباط. أو لا كنقولو je me suis installé à Rabat، je me suis installé à Rabat، يعني أنا مستقر أو استقريت في مدينة الرباط. بغينا نسولو على العمل أو لا الخدمة ديال شي شخص، كنقولو tu travailles où، ou bien tu bosses où، tu travailles où، أو لا tu bosses où، أولا كنقولو tu fais quoi comme travail، tu fais quoi comme travail، أولا tu fais quoi comme boulot، tu fais quoi comme boulot، يعني فين كتخدم أولا أشنو كتخدم. الجواب كيكون على حساب المهنة. أنا عطيت هنا أمثلة، مثلا je suis employé، je suis employé، يعني أنا موظف، أولا je suis commerçant، je suis commerçant، يعني انا تاجر مثلا، اولا je travaille dans une société،
je travaille dans une société ou là je bosse dans une société. يعني انا خدام في واحد الشركه. اما الا ما كنتش خدام كنقولوا je suis au chômage. Je suis au chômage يعني انا عاطل عن العمل. او لا كنقولوا je suis à la recherche d'un travail. Je suis à la recherche d'un travail. يعني انا كنقلب على خدمه. Je suis à la recherche d'un travail. اما في حالتي اللي كنت مازال كنقرا كنقولوا je suis étudiant او لا étudiante الا كانت بنت يعني انا طالب او طالبه او لا كنقولوا j'étudie encore يعني باقي كنقرا. اخر سؤال بغيت نضيف هو فاش كنسولو على الهوايه المفضله كنقولوا c'est quoi ta passion او لا tes loisirs préférés. C'est quoi ta passion يعني شنو هي الهوايه ديالك. والجواب على هذا السؤال كيختلف على حساب الهوايه ديال كل شخص. انا حاولت هنا نعطي امثله. مثلا كنقولوا جيم بيان لا ليكتور. جيم بيان لا ليكتور يعني اساس عليا القراءه او قراءه ديال الكتب. او لا مثلا ما باسيون سي لا كوزين. ما باسيون سي لا كوزين او لا جيم كوزيني يعني الهوايه ديالي او الشغف ديالي هو الطبخ ولا عزيز عليا الطبخ. وكانوا هادو هما الاسئله الشائعه والاساسيه اللي كنستعملوا باش نسولو وكذلك الاجوبه باش نقدموا راسنا. انا حاولت انا نحط مثال بسيط للتقديم وايضا كخلاصه لهادشي. بونجور جو مابيل سارا. Je suis âgée de 26 ans. Je suis marocaine et je me suis installée à Rabat. Actuellement, je bosse dans une société. Ma passion, c'est la cuisine et aussi la lecture. On doit d'abord le mawaqif rasmiya, situation formelle. N'est-ce pas la brinesoul ou l'isme Kangoulou. Votre nom et votre prénom, s'il vous plaît. Votre nom et votre prénom, s'il vous plaît. يعني الاسم والنسب ديالك عفاك هذيك سيل فو بلاي كنزيدوها من باب الاحترام. اولا كنقولوا ايضا كيلي فوتغ نو. كيلي فوتغ نو يعني شنو هو النسب ديالك. والجواب غالبا كيكون بحال اللي شفنا في الاول جو مابيل كنزيدوا السميه والكنيه ديالنا. وبالنسبه للسؤال على السن كنقولوا فو زيت ني لو. Vous êtes né le يعني تزاديتي نهار اولا اش من نهار تزاديتي. اولا كنقولوا ايضا quelle est votre date de naissance. Quelle est votre date de naissance يعني شنو هو تاريخ الميلاد ديالك. والجواب كنقولوا je suis né le وكنزيدوا لا date de naissance ديالنا او تاريخ الميلاد ديالنا. والسؤال على الجنسيه كنقولوا Vous êtes de quel pays? Vous êtes de quel pays? يعني من اش من بلد. اولا كنقولوا quelle est votre nationalité? Quelle est votre nationalité? يعني شنو هي الجنسيه ديالك. والجواب بحال كيف شفنا في الاول كنقولوا je suis marocain او لا marocaine. وبالنسبه للسؤال على السكن كنقولوا vous habitez où? Vous habitez où? يعني فين كتسكن. اولا quelle est votre adresse. Quelle est votre adresse يعني شنو هو العنوان ديالك. والجواب بحال الاول كنقولوا جابيت ا وكنزيدوا العنوان ديالنا اولا المدينه ديالنا. اما بالنسبه للعمل كنستعملوا هذا السؤال vous exercez quelle profession. Vous exercez quelle profession يعني شنو هي المهنه اللي كتمارس. اولا quel est votre métier. Quel est votre métier يعني شنو هي المهنه ديالك. اولا quelle est votre activité professionnelle. Quelle est votre activité professionnelle يعني شنو هو النشاط المهني ديالك. والجواب كيكون تقريبا بحال كيف شفنا في الاول مثلا je travaille dans une société ولكن ما كنقولوش je bosse
dans une société, خصنا نتفاداوها حيت informel. أولا كنقولو je suis employé, je suis commerçant, je suis étudiant, etc. وبالنسبة للهواية كنقولو que faites-vous pendant votre temps libre? Que faites-vous pendant votre temps libre? يعني شنو كدير في وقت الفراغ ديالك؟ أولا c'est quoi votre passion? C'est quoi votre passion? يعني شنو هي الهواية ديالك؟ والجواب كيكون بحال الأول كاينش مشكل. J'aime la lecture مثلا, j'aime cuisiner, على حسب الهواية ديال كل شخص. وكان هذا هو آخر سؤال, وأكيد غتكونوا لاحظتوا أن ما كاينش اختلاف كبير في الأجوبة, وحتى في بعض الأسئلة كاين اختلاف غير في tu و vous اللي كنت شرت لها في البداية ديال الفيديو. إذن كخلاصة غنستنتجو أن tu اللي كتعني أنت كنستعملوها غير في situation informal يعني مع الأصدقاء أو الناس المقربين, و vous اللي كتعني أنتم كنستعملوها في situation formal. حنا راه كنخاطبو غير شخص واحد, ولكن احتراما ليه كنقولو vous. إن شاء الله عن قريب غنحط فيديوهات لهاد الدروس اللي غيكون فيهم الشرح بالتفصيل وواضح اكثر, وحتى انا غنكون ساليت الفيديو. الى عجبكم ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد, والى الفيديو القادم ان شاء الله.